السلام عليكم. في هاد لا فيديو بغيت نهضر على واحد ليكسبرسيون اللي تيقولها بزاف ديال الناس و ايدي بلوتو اللي عند بزاف ديال الناس. دونك ليدي راه هي تيقول لك جي في دو مون ميو، درت جهدي، درت كاع داكشي اللي قدرت عليه و... ولكن ما قدرتش. دونك المهم جلست كنفكر واحد لا بيريود ودرت واحد لي ليزون ما بين واحد شويه لي كونيسونس في لا بسيكولوجي، وبان لي بلي هاد ليدي فيها واحد المشكل باسكو باغ ديفينيسيون في الحياة كاع الناس كيديروا جهدهم، كاع الناس كيديروا داكشي اللي يقدروا عليه وكيديروا داكشي اللي عرفوه. ولكن فين كاين لو بروبليم؟ في هاد الناس؟ علاش ما كيوصلوش لي ريزولطا اللي كيكونوا باغيين يوصلوا لهم؟ اولا علاش ما كيكونوا فيهم، علاش كيكون عندهم دي بروبليم اللي انترانسيك الكاركتر ديالهم اولا اللي ما يمكنش يخليوهم هذوك لي بروبليم يوصلوا لي ريزولطا اللي هما باغيين. لو بروبليم كاين عندهم في لانكونسيون ديالهم، سيتادير الخدمه خصها تدار على لانكونسيون، خصك تبروغرامي لانكونسيون ديالك باش باش يبدا يعاونك باش يمشي في لو ميم سونس اللي نتايا باغي تمشي فيه. بون هادشي كاينين بزاف ديال لي كوتش كيقول لك لا بروغراماسيون بي ان ال، لا بروغراماسيون نيورولينغويستيك، لو بوفوار، لا لوا داتراكسيون، داكشي. المهم هذاك الشيء عاوتاني الناس هذاك الشيء مشاو بعيد عاوتاني في هاد. ناخدو مثلا واحد ليكزامبل لي كونكري. باغ اكزومبل خاصك تفيق، باغ اكزومبل ناخدو واحد ليكزامبل، باغ اكزومبل في لا بروسبكسيون. مثلا نتايا عندك اون اكتيفيتي، عندك واحد لا سوسيتي اولا خدام في واحد لا سوسيتي وخصك دير لا بروسبكسيون كوميرسيال، يعني خصك تخرج وتقلب على الناس اللي كيسون انتريسي بداك البرودوي ديالك اولا لو سيرفيس ديالك. دونك فاش كتبغي دير لا بروسبكسيون اشنو اللي كيحبسك باش ما ديرش لا بروسبكسيون؟ هي لا ديستراكسيون. تو ديستري كتقول بلاش. علاش كاينه اصلا لا ديستراكسيون؟ لا ديستراكسيون جايه من انك تو اسي تهرب من واحد لي زيموسيون اللي خايبين عندك. داكشي علاش كتقلب على الديستراكسيون. سيتادير ملي كتكون نتايا جالس وكيجيك واحد ليموسيون انكونسيونت، ما كتحس بليموسيون ولكن tu n'es pas capable de la détecter consciemment. كتجبد التليفون ديالك وكتبدا تسكرولي في فيسبوك ولا في انستغرام ولا راك tu essaies de te distraire باش تهرب من هذيك ليموسيون نيجاتيف اللي عندك. دونك اشنو اللي كيوقع للواحد اللي بغى يدير لا بروسبكسيون؟ كيكون لانكونسيون ديالو ما معاونوش، سيتادير كيبغي يهرب من هذيك لا بروسبكسيون باي طريقه، سو كيبدا يلقى لي دماغو دي زيكسكوز باش ما يديرش هذيك الخدمه اللي خصو يدير. ماشي غير لا بروسبكسيون ولكن سورتو لا بروسبكسيون حيت ال دوموند واحد لينيرجي وواحد لي فور ايموسيونيل باش ابوردي واحد لي جون اللي ما عمرك هضرتي معاهم اولا بوغ دوموندي واحد اون كوموند ولا هذا. سا دوموند واحد لي فور ايموسيونيل، سي با دوني ا تو الموند. داكشي اللي جينيرالمون ما كيقدروش الناس يبداو ميم بهاد ليطاب هادي الاولانيه اللي هي لا بروسبكسيون اللي هي لا باز ديال كاع لي بيزنس، وكيبقاو يهربوا من هاد لاطاش اللي تبعهم d'une manière inconsciente, d'une manière je souligne que c'est d'une manière inconsciente. يعني هو n'est pas conscient que راه كيحاول يهرب من هذيك لاطاش ولا نيمبورط كال طاش واحده اخرى. دونك فوالا هادشي علاش لي جون اللي كيديروا واحد لي زوبجيكتيف وما كيقدروش يوصلوا لهم ماشي حيتاش ما داروش دو لوغ ميو، ماشي حيتاش ما داروش جهدهم، ولكن باسكو لو كاركتير ديالهم اللي هو ريبريزونتي باغ لانكونسيون ديالهم il est programmé d'une manière اللي ما كتخليهمش يوصلوا لدوك لي ريزولطا اللي باغيين يوصلوا لهم. دونك فوالا هادشي اللي عندي بوغ لا فيديو. ميرسي و à la prochaine.